السلام عليكم. كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم بغيت نتكلم معكم على كيفاش تقلب على خدمه وكيفاش تقلب على ستاج. ملي كتكون خاصك تقلب على خدمه كاين جوج ديال الطرق، يا اما كتمشي كتشوف ناس اللي نتايا كتعرفهم اللي خدامين في هاد الشركات وكطلب منهم واش كاينين دي بوست تما كاينه، يعني كتعتمد على النيتورك ديالك. اولا كتشوف الشركات كتدخل لهم لي سيت ديالهم وتتقلب على الوظائف اللي كاينين وكتبدا كتدفع لهم سور انترنت. كاينه واحد الطريقه اللي هي اسهل بكثير انك تسجل في لي بورتاي دامبلوا. علاش وشنو هما هاد لي بورتاي دامبلوا؟ هو اللي غادي نشوفو دابا. اولا نبغي نعرف لو بورتاي دامبلوا هو واحد المنصه اللي كيكونوا فيها الوظائف محطوطين، يعني الوظائف اللي هما جاهزين اللي موجودين اللي كيتسناو يلقاو ليهم دي كانديدا باش يوظفوهم فيهم. ملي كتسجل في ان بورتاي دامبلوا كيكون عندك لاكسي على لي زوبورتونيتي اللي كاينين سور لو مارشي، دونك انت تتسهل عليك الطريق عوض ما انك تمشي تدخل لو سيت ديال كل شركه تشوف شنو لي زوبورتونيتي اللي عندهم وعاد تبدا تسيليكسيوني واش هادي اللي في الدومين ديالك ولا لا، واش اللي باغي ولا لا. لو بورتاي دامبلوا كيسهل عليك، علاش؟ لانه ديجا لي زوبورتونيتي اللي كاينين فيه سو سون دي زوبورتونيتي اللي مطلوبين دابا، يعني اللي حاليا مفتوحين. هذه اول حاجه. ثاني حاجه لانه انت كيكون عندك ان سيستيم دو فلتراسيون اللي كتخدم به، سيتادير كتدخل كتقلب على حسب شنو هو الدومين ديالك، المدينه ديالك، لو سالير اللي انت تتقلب عليه، وبزاف ديال لي الحوايج اللي كاينين في لا فلتراسيون اللي تيسهلوا عليك نتايا طريقه البحث. المهم من هذا الشيء كله هو انه ملي كتسجل في ان بورتاي دامبلوا هذه الفلتراسيون هذه امبوسيبل تستافد منها الا كنتي انت ما مدخلش المعلومات ديالك، لانه اول حاجه داك لي زانفورماسيون اللي كتدخلهم انت تيساعدوا البوابه الالكترونيه انها تطلع لك لي زوفر اللي هما تيتماشاو مع لو بروفيل ديالك. خاصك تعرف بانه الشركات ملي تيدخلوا باش يقلبوا على دي كانديدا حتى هما تيستعملوا ان سيستيم دو فلتراسيون، يعني الا انت ما كنتيش مدخل لي زانفورماسيون في لو بروفيل ديالك عندهم كيفاش يديروا يلقاوك. وملي كيكون ان بروفيل كومبلي يعني مدخل فيه لي زانفورماسيون كاملين يساعدك انه الشركات يشوفوك وانهم يوصلوا لك يرجع لو بروفيل ديالك بلو فيزيبل، يعني الشركات تيشوفوه وتقدروا يوصلوا ليه. الطريقه ديال التسجيل في لي بورتاي دامبلوا ساهله، كتدخل كتحط لي زانفورماسيون ديالك مره واحده في العمر، يعني ماشي شي حاجه اللي كتبقى كديرها كل مره ملي كتسجل، لا، كتدخل مره واحده كتحط لي زانفورماسيون ديالك كاملين. بيان سور هادوك لي شون كي سون اوبليغاتوار لانهم هادوك هما كي سون امبورطون بور لا فلتراسيون اللي كيستعملوها الشركات باش انهم يلقاوك. سيتادير ملي كيجي شركه كيقلب على ناس اللي هما في الاي تي تيدخل تيقلب اون فلتراسيون معينه، تيحط لي مو كلي في داك لي فلتر دو ريشيرش ديالو باش كيطلعوا ليه لي سي في ديال الناس اللي هما في الاي تي اولا في الكونطابيليتي اولا في الار اش ولا في الفينانس ولا في ليدوكاسيون ولا في الطب وغيره. اون فوا تتحط لي زانفورماسيون ديالك وكيف ما قلت اللي هي واحد العمليه اللي كديرها مره واحده في التسجيل ديالك، تتاتاشي لو سي في ديالك. لو سي في مهم، علاش؟ لانه تيسهل عليك العمليه، حيتاش انت فعاود ما غادي تمشي تقلب على شركات اللي عندهم لي زوفر وتصيفط لهم ليميل وتسنى يجاوبوك. لو بورتاي دامبلوا تيسهل عليك لو كونتاكت ديريكت مع لو ريكروتور. لو ريكروتور شنو كيهمو يشوف لو سي في ديالك. دونك الا ما كاينش لو سي في راه واخا يكونوا لي زانفورماسيون في لو بروفيل ديالك ولكن تتبقى الدوسي ديالك ناقص، دونك خاصك تحط لو سي في. يستحسن دائما انه الفورما اللي تحط ديال السي في ديالكم يكون بي دي اف. بالنسبه لينا حنايا في تيم كونيكت لو كونسيبت الجديد اللي جبنا هو انه كتحط لو سي في ديالك وكتحط اون فيديو،
علاش لا فيديو باش تساعدك انك تهضر مع لو ريكروتور وانك توصل ليه ان ميساج تقنعو تبيع راسك بانه يعيط لك بوغ ان انتروتيان ويسمع منك اكثر. دونك هذيك لا فيديو كتساعدك تو اتراكت الامبلوير اللي عندك، تيشوفك تيقول واو هاد لا بيرسون بغيت نعيط لها، بغيت نكتشف عليها اكثر. باش تقدر تستافد من ان بورتاي دومبلوا كيخصك ضروري تكون لي زانفورماسيون ديالك اللي كتحطهم يكونوا دي زانفورماسيون حقيقيين، يكونوا دي زانفورماسيون كاملين، يعني تعمر كاع لي شون اللي هما مطلوبين منك، تحط لو سي في ديالك، تحط الفيديو. بالنسبه لينا حنايا تين كونيكت لانه الوحيدين يعني بهذا الكونسيبت جديد في المغرب اللي كنطلبوا منكم انكم تحطوا لا فيديو ديالكم باش تبوستيو لا كانديداتور ديالكم، تحطوا المعلومات ديال التواصل، او تكونوا دائما يعني كتجددوا لو سي في ديالكم اللي كتحطوه. يعني الا كانت عندكم تزادت اون اكسبيريونس دائما ندخلوا ونحيدوا لو سي في القديم وننزلوا سي في جديد. حاجه اخرى مهمه هي انه في لي بورتاي دومبلوا التواصل كيكون ديريكت. يعني مثلا حنايا في تيم كونيكت التواصل ما بين الريكروتور وما بينك انت ككانديدا مباشر، تقدر يصيفط لك دي زيميل، تقدر يتواصل معاك، يعيط لك في التليفون، دونك التواصل مباشر. هاد لوبورتونيتي داتر ان كونتاكت ديريكت مع لومبلويور راه ديجا راه شي حاجه كبيره، شي حاجه واو بالنسبه لك انت اللي تتقلب على خدمه، وعوض ما انك تمشي تضرب تماره تمشي تقلب على لي كونتاكت ديال الناس اللي هما خدامين في داك الشركه باش يوصلوك للديبارتمون اللي هو عنده هذيك لوبورتونيتي. دونك ديجا هنا انت تتكون ان كونتاكت ديريكت مع الناس اللي هما طالبين داك الوظيفه واللي هما يديسيد في داك الوظيفه. بيان سور انا هنا كنستعمل كلمه وظيفه وكان معني بها حتى ستاج، دونك تنهضر على الخدمه على الوظيفه وتنهضر حتى على لو ستاج. تنعرفوا بانه ملي تنتخرجوا تتكون عندنا صعوبات كبيره باش اننا نلقاو ستاج وباش اننا نلقاو خدمه، ولكن واش حنايا استعملنا لي مويان اللي متوفرين لينا باش اننا نلقاو هاد لي زوبورتونيتي؟ دابا حاليا كلشي ساهل، كلشي موجود، خاص غير تكون عندنا شويه ديال يعني الهمه ونكونوا كنقلبوا ونكونوا كنديروا دي ريشيرش وما نجلسوش نقولوا لا ما كاينش لا، ولكن شنو المجهود اللي انت درتيه. دونك نتسجلوا في دي بورتاي دومبلوا، نحطوا لي زانفورماسيون ديالنا كاملين، اون في دي ريشيرش على الشركات نتعرفوا عليهم، نتعرفوا على لي بوست اللي كاينين، لا ستركتور د لونتربريز، نشوفوا كل بوست اشنو لي جوبز اللي يقدروا يكونوا فيه، ونشوف على حساب لو نيفو ديالي في لا كارير ديالي، واش انا مازال يلاه متخرج جديد. دونك شنو هما لي زوبورتونيتي اللي نقدر انا ندخل ليهم دابا. نشوف عاوتاني بالنسبه لي ستاج فين كاينين لي ستاج، شنو الشركات اللي كيوفروا لي ستاج. هاد المعلومات هذه كلها كتكون متوفره في لي بورتاي دومبلوا، كيسهلوا علينا بزاف ديال الحوايج اننا نتعلموها باش نقدروا يعني نحققوا لا كارير اللي حنا باغيين نوصلوا ليها. كنتمنى انكم تدخلوا على www.thinkconnect.net، تسجلوا فيه، كريي ان بروفيل، حطوا لي زانفورماسيون ديالكم اللي مطلوبه منكم، حطوا لو سي في، ديروا اون فيديو، بيعوا راسكم، بيعوا قدراتكم، بينوا بانكم تستاهلوا انكم تحصلوا على وظيفه وانكم الشخص المناسب لهذه الوظيفه هذه اللي مطلوبه. اول عليكم تدخلوا تحطوا لي زانفورماسيون ديالكم كاملين، تاتاشيو لو سي في ديالكم، اون فيديو باش انكم تبيعوا راسكم، تبيعوا قدراتكم، تقنعوا لي ريكروتور بانكم تستاهلوا هذيك الفرصه ديالكم بور ان انتروتيان. الله يوفق الجميع.